السلام عليكم زملائنا الكرام. الروينه والبلباله غدا الجمعة في العشية ما كنحلو حتى المورا صلاة الجمعة. البرومو اللي غندير فيها نص نهار ديال الجمعة والسبت والحد. الا ما استفدتي لاله مولاتي من هذا البرومو بلا ما تقول لي كتجي عند صلاح برومو. اجي نبدا لهم بهاد كريب روزا. كريب روزا هاد الصفيف غنديروا ليه 400 ريال. زيد طول ليا على كريب روزا، غنديروا ليها الجمعة والسبت والحد 400 ريال. ناري على الكمخه، كمخه تلوينه اللي فيها. شوف توبلي demi-saison ديال الكساوي كيجي حماق، الزواق د الحماق. ضرب ليا على الزواق. الروينه والبلباله، ما قلت الروينه والبلباله والا كاينه الروينه والبلباله. شحال نديروا ليه؟ ماشي 400 وماشي 500 و 300 ريال عباد الله. 15 درهم الكمخه فيها التلاون والروينه والبلباله والتوب خصو يطيح الارض و 300 ريال. اللي ما تقدات عندنا التوب الجمعة والسبت والحد بلا ما تقول لي تقدات. 300 ريال جلالنا مولاتي الكمخه 300 ريال. اجي نعطيكم اللويه الكرونه ديالها. شوف جلالنا مولاتي، قولي لي بغيت التوب تاع 300، توب les demi-saisons كيجي في الكسوة كيجي غزال تبارك الله وما شاء الله. غدا الجمعة مورا صلاة الجمعة والسبت والحد خصك تستافدي ليا من العرض عندنا في المحل اتواب صلاح برومو. الاولى 20 درهم والكريب المخطط 400 ريال، ما كاين لا 500 لا 600 لا 700. الكريب المخطط شحال نديرو ليه؟ 20 درهم. جلاله مولاتي واستافدي ليا من العرض. توب الخيط 400 ريال. المليفه اللي تجيتو ب 600 غتعاود زيد نطيحوا ليها الجمعة والسبت والحد وقطع الله يدير الخير. ما تجيش عندي الاثنين تقول لي ال promo. ال promo في المليفه 500 ريال. المليفه ديال السقل اللي فيها الموف وفيها ال rose وفيها البناني وفيها هذا ال rose هذا وفيها هذا الترابي. واش عباد الله هذا الكاشيري هذا ديال 500 ريال. مليفه احسن qualité، هرس دقدق. ضرب لي على les détails، ضرب لي على البروموات الملاح، les soldes الصحاح. خليني من دوك les promos ديال عاوتاني فهناني. شوف ليا البرومو ب 500 ريال. لاله مولاتي في المليفه جاو استافدي ليا موبلا 500 ريال. ما كاين هرس دقدق، فيها ازرق ملكي، فيها الموف موبرا ماكس مارا qualité زوينة brillant، قفيطنات بيجامات 500 ريال. السوس صحابات les ensembles شحال درنا ليه؟ 600 و 500 ريال. الجمعة في العشية والسبت والحد جلاله مولاتي وضربي ليا السوزي. راه السوزي اللي بحال l'organza شحال غندير ليه؟ 500 ريال. واللي بغات شي حاجة تجي تستافد من الروينه اللي غتكون نهار السبت والحد ونص نهار الجمعة وقطع الله يدير الخير. الناس اللي جايين من المدينة كيفوتوا القواس وكيجيو حتى الكتروكوبان ومن بعد كيهبطوا مع طريق السوق. هذيك الزنقة ديال طريق السوق كنهبطوا معاها وكنمشيو طواله وحده. كنفوتو الجامع اللي على اليسر وكنكملو الطريق ديالنا. هاد الدورة اللي على اليسر لا اللي كيكونوا فيها موالين الخبز وال dessert. كنكملو الطريق ديالنا، فوتو الصيدلية حتى كنوصلوا لواحد المحل ديال الالعاب ديال الوليدات الصغار. كندورو على اليسار، كنمشيو طواله حتى لدوك الديور تيحبسونا الديور. وفي الوقيته اللي كنوصلوا للديور كندورو على اليسار. هاد الزنقة هادي معروفة بالناس ديال البال. كنزيدو واحد شوية حتى للدورة الاولى على اليسار، وها هو المحل كيبان في القنت، هو هذا.